السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم؟ مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تزاوج وإنتاج طائر الكناري. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول الإجابة عن بعض التساؤلات، من بينها متى يفقس بيض الكناري، ومتى نقوم بعزل الفراخ عن الأبوين، وكيف يتم تحضير الأزواج لوضع بيض جديد. كل هذه التساؤلات سنجيب عليها في هذه الحلقة إن شاء الله. إذن نبدأ مع التساؤل الأول: متى يفقس بيض الكناري؟ كإجابة لكم إخواني أخواتي الكرام، فالمدة التي تحتاجها كل بيضة لكي تفقس هي ما بين 14 يوم أو 15 يوم، وفي بعض الحالات تصل المدة حتى 16 يوم، لكن المدة المتعارف عليها هي 14 يوم. بخصوص طريقة حساب المدة، هناك طريقتين. الطريقة الأولى: إذا كنت يا أخي تعتمد على البيض البلاستيكي، يعني عندما تضع الأنثى البيض تقوم بنزعه وتضع مكانه بيض بلاستيكي مزيف، وعندما تكمل الأنثى وضع جميع البيض ترجع لها البيض الحقيقي لتحضن عليه، وتبدأ الحساب من اليوم الذي أرجعت فيه البيض، وإن شاء الله البيض سيفقس في يوم واحد. الطريقة الثانية: إذا كنت يا أخي لا تغير البيض، فمدة الحساب تبدأ من اليوم الذي بدأت فيه الأنثى بالحضن، لأن هناك اختلاف في الإناث من ناحية الحضن. هناك من تبدأ في الحضن من البيضة الأولى، وهناك من تبدأ من البيضة الثانية أو الثالثة، وهناك من تبدأ الحضن حتى تكمل وضع جميع البيض، وهذا هو أحسن نوع في الإناث. يعني يا أخي أنت ستسجل التاريخ الذي بدأت فيه الأنثى بالحضن، وتضيف عليه مدة 14 يوم. بهذه الطريقة سيكون حسابك مضبوط. واعلم أن كل بيضة تحتاج ل14 يوم من الحضن، يعني إذا فقس بعض البيض والبعض الآخر لم يفقس، لا تقلق، لأنه سيفقس عندما تمر عليه 14 يوم من حضنه. أتمنى أنني وضحت الأمور، لأنني شرحت طرق الحساب بالشرح الممل. السؤال الثاني: متى يتم عزل الفراخ عن الأبوين، وكيف يتم تحضير الأزواج لوضع بيض جديد؟ كجواب لكم أصدقائي الكرام، فالعزل بين الفراخ والأبوين يكون عندما تخرج الفراخ من العش، والوقت الذي تخرج فيه الفراخ من العش هو عندما تبلغ ما بين 19 و 24 يوم، والاختلاف في مدة الخروج من العش راجع إلى الجو. إذا كان الجو بارد فالفراخ تخرج من العش متأخرة، لأنها تسخن بعضها البعض في العش، أما إذا كان الجو ساخن فالفراخ تخرج مبكرا من العش. إذن عندما نتأكد من أن الفراخ خرجت من العش ولن تعود إليه مرة أخرى، نقوم بالعزل بينها وبين الأبوين باستعمال العازل السلكي، يعني الشبكة التي تفصل بين جهتي القفص، التي سنقوم بتوسيع أسلاكها بهذه الطريقة التي تشاهدون في الصورة، لكي تستطيع الأنثى إطعام فراخها بكل سهولة ودون أي مشاكل. بعد العزل بين الفراخ والأبوين تأتي مرحلة وضع بيض جديد، حيث نقوم بوضع عش نظيف داخل القفص، ونقدم للأنثى مواد تعشيش لكي تجمع عش جديد، وإذا لم يكن معها ذكر ندخله عليها في نفس الوقت الذي وضعنا فيه العش وقدمنا مواد تعشيش، ولا ننتظر الأنثى حتى تجمع العش، لأنها ممكن أن تضع البيض بدون ذكر، وبطبيعة الحال سيكون البيض فارغ، وبالتالي يضيع المربي في ذلك العش. أما بخصوص الوقت المناسب لعزل الفراخ نهائيا عن الأبوين، هو عندما تصبح قادرة على الأكل والشرب لوحدها، والعمر المتعارف عليه هو عندما تبلغ الفراخ ما بين 30 و 35 يوم من عمرها، لأنه في هذا العمر تعتمد الفراخ على نفسها في الأكل والشرب، وبطبيعة الحال المربي يظل يقدم البيض المسلوق والأغذية الرطبة حتى تصبح الفراخ قادرة على كسر الحبوب. وليعرف المربي أن الفراخ أصبحت تتناول الحبوب، سيجد القشور في المأكلية. متابعينا الكرام، نكتفي بهذا القدر من الإجابة على أسئلتكم لكي لا أطيل عليكم، ومن لديه أي تساؤل يضعه في تعليق سأجيب عليه في حلقة خاصة لكي يكون كل شيء مفهوم. أما بخصوص الإجراءات والأغذية التي يجب تقديمها للأزواج بعد فقس البيض، سأضع لكم رابط حلقة فيها كل شيء حول هذا الموضوع. قبل نهاية الفيديو، وليكن في علم متابعينا الكرام أننا قمنا بإنشاء موقع إلكتروني تابع للقناة، سنضع فيه مواضيع حول الطيور بشرح مبسط لكي يكون كل شيء مفهوم. سأضع لكم رابط الموقع في الوصف لمن أراد التصفح فيه.
إخواني أخواتي الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم، نلتقي في حلقة قادمة بإذن الله. السلام عليكم.